رباه يا رحمن، رباه يا رحمن، وارحم من طلب عفو الرحيم وستر رب البشر، وارزقه يا رزاق، واعطي من سعى للعيش في الدنيا بحد الكفف، وامنحه ما يحتاج في حيوانه، فالقلب مجبول بحب الأكثر، والإثم مكنوف بأثواب الغنى، والنفس قد تطغى إذا لم تكبت، وامن على المحتاج من طيب الثرى، واسكننا يا رحمن في البيت العلي، في جنة عند المليك المقتدر قرب رسول العالمين محمد، واكتب لنا شهادة من أجلك، ويسر لنا الحساب في التغابن، وامسح خطايا المؤمنين بعفوك، وابعد جحيم جهنم عن تائبي، اللهم آمين يا أرحم الراحمين.